السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين ورحمة الله للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، أيها الإخوة زائروا مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، نحمد إليكم الله الذي لا إله إلا هو، ونشكره جل وعلا على ما من به علينا من نعمه العظيمة وآلائه الجسيمة، وأعظمها نعمة الإسلام ونعمة اتباع سيد الأنام عليه الصلاة والسلام. وما من على هذه البلاد المباركة من كونها مهبط الوحي ومنبع الرسالة، والبلاد التي شرفها الله بخدمة الحرمين الشريفين وخدمة زائرهما. ولا يزال المسلمون ولله الحمد والمنة في نعم تترى تستوجب علينا شكر نعم الله جل وعلا علينا، ثم الشكر لولاة أمرنا وفقهم الله، وعلى رأسهم خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين على ما يولون الحرمين الشريفين وزائريهما من جليل العناية وكريم الرعاية وتوفر جميع الخدمات، ولله الحمد والمنة، جعله الله في موازين أعمالهم الصالحة. أيها الإخوة المسلمون، لا تزال الأمة الإسلامية تتفيأ عبق ظلال أيام وليالي هذا الشهر الكريم، شهر رمضان